فاكرين في أول الحكاية لما اتكلمنا عن أول صورة في التاريخ وعن داجر وعن باريس اللي خرج منها كل حاجة؟ بس المرة دي القصة مختلفة تماما. التصوير خرج من المعمل ونزل الشارع. التصوير بقى حاجة أساسية في الحياة اليومية لكل الناس، مش بس اختراع غريب. زمان كان التصوير محتاج معمل ومجهود ومواد كيميائية ريحتها غريبة، بس سنة 1888 جه واحد اسمه جورج إستمان قرر يسهل الدنيا. قال لك ليه كل ده؟ خليني أعمل كاميرا بسيطة أي حد يقدر يستخدمها. وفعلا عمل كاميرا تجارية من شركة كوديك، وكان اسمها كوديك 1. كان شكلها علبة سودا كده مدورة تشيل فيلم يكفي لحد 100 صورة. والأهم إنك مش محتاج تعرف تحمض ولا أي حاجة. الشركة كانت بتقولك you press the button we do the rest، يعني أنت تدوس الزرار وإحنا نعمل الباقي. وده كان شعار عبقري وقتها، لأن لأول مرة أي حد يقدر يصور. وبعد كده كوديك نزلت نسخة تانية زي كوديك 2 اللي استخدمت فيلم رول لأول مرة، وده اللي خلى الكاميرا تبقى أخف وأسهل. بدأت تنتشر بين الناس العادية في الرحلات، في المناسبات، حتى في الشارع. بقى عندنا صور للحياة العادية مش بس للملوك والأغنياء. تقدر تقول إن دي كانت أول مرة إن العالم يشوف نفسه بعيون الناس العادية. في نفس الوقت ده بدأ يظهر مصورين كبار زي جوليا مارغريت كاميرون اللي كانت أول ست تاخد التصوير كفن، وبرضه روجر فينتون أول مصور حروب في التاريخ، وغيرهم كتير من المصورين الكبار. الناس دي حولت الكاميرا من اختراع لمهنة وفن، من أول كاميرا كوداك البسيطة لحد المصورين اللي لفوا العالم عشان يوثقوا كل لحظة. التصوير خرج من المعمل ودخل حياتنا، وبكده الصورة بقت مش للذكرى بس، لكن كمان وسيلة نحكي بيها قصصنا. في الحلقة الجاية هنشوف ازاي الكاميرا بدأت تتطور فنيا، وازاي بدأت الصورة تتحول لفن مش بس توثيق. سلام.